اسمي البرازيل هاشمي ومؤطر في الفئات الصغرى. لنا شرف اولا احنا المغرب انه يحتضن هذا كاس العالم المدرسيه. ما ولاتش في الحقيقة العاب مدرسيه، ولات منتخبات عالميه، لانه كنشوفوا بعض الفرق اللي جايين بالاطر ديالهم، بالادارة ديالهم، كلهم عازمين. يمكن كل واحد كيظن انه باش ينتزع هذا الكاس العالم من المغرب. وكنشوفوا بعض الفرق، بعض الدول اللي منهم كنعرفوا السعودية انهم عندهم واحد الاطار مغربي هو اللي كيشرف عليهم كمدير اداري ومدير تقني السي لارقط. هنا كيبان لك انه كاين المنتخبات، ما كاينش اللي غيشرفوا البطولة المدرسية العالميه، لانه هنا كيبان انهم كلهم جايين انه يشوفوا على التنقيب لاعبين، لانه في العمر ديالهم 16 17 سنة. هنا شرف لينا انه المغرب يحتضن هذه البطوله، وان شاء الله حنا جايين كنشرفوا الدولة ديالنا المغرب. حتى حنا ان شاء الله عازمين حنايا باش انه نفوزوا حتى حنا بهذه البطوله، وما خايفين حتى بشي دولة، لانه عندنا لاعبين، عندنا اطر، عندنا ناس اللي مسؤولين علينا وفرونا كل ما يمكن ان يوفروه لنا. والحمد لله على الاستضافه، انه بالنسبة للمغرب شرف لينا، والكره الوطنية عطات واحد الاشاع عالمي على الصعيد العالمي، انه هنا كيبانوا لك المنتخبات ديالنا عطاو واحد الصورة على المغرب، والمغرب سهروا على هذا التنظيم. وان شاء الله كنتمنى انه التنظيم يدوز في جو رياضي اخوي وكيمثلوا المغرب باحسن تمثيل ان شاء الله. الكلمة الاخيرة اللي غادي نقول لك، حنا نتمناو انه الفريق الوطني ديال المدارس انه يتتوج بهذا التتويج ان شاء الله، ويبقى لنا في الذاكرة على الصعيد الوطني والصعيد العالمي انه كننتزعوه للمغرب.